اليوم راح نديرو ساندويتشات الفاخيطاس كيما اللي يتباعوا في المحلات، بواحد الحشو اللي يجي بزاف بزاف بنين، وخبز منزلي بزاف سهل. لعجينه الخبز نحتاجو 3 كيسان تاع الفارينه، ملعقة ممسوحة تاع خميره الخبز، ملعقة ممسوحة تاع السكر، نص ملعقة تاع الملح، ونص ملعقة تاع خميره الحلويات. نخلطو شوية ونضيفو ربع كاس تاع الزيت ونبداو نطمو العجينة تاعنا بالماء اللي يكون دافي. نعجنوها مليح واحد 2 دقائق ونخلوها ترتاح حتى نص ساعة. نروحو la farce. عندي دجاج، صدر دجاج اللي يكون مقطع شرائح، نقليه في شوية تاع الزيت حتى يتحمر، نضيف له ملح، فلفل الكحل وتوابل الدجاج ولا واش تحبوا، وملعقه تاع la moutarde. كي يطيب لنا فتتوه كامل صغير صغير. وفي نفس المقله نجيبو حبه بصل اللي يكونوا قطعناها مربعات، نحمروها مليح ونعاودو نضيفوا لها هذاك الدجاج، ونضيفوا كاس ونص تاع كريمة سائله، نخلوها 5 دقائق حتى طيب، ونضيفوا les portions تاع اللويا باش نزيدو بنه لهاد la farce. راح نضيف 5 تاع les portions. وما تنساوش تشاركوا في المسابقة اللي راهي دايرتها لكم اللويا باش تربحوا 6 عجانات. عليكم غير تابونيو la page تاع لويا في الفيسبوك والانستغرام، وتعاودوا اي وصفه من الوصفات اللي راهي في صفحة لويا وتصوروها مع علبة تاع ال portion تاع لويا، تبعتوها لهم في الانستغرام وديروها في story وطاقيو صفحة لويا، ولا تحطوا الصورة في التعليقات تاع ال post تاع المسابقة في صفحتهم على الفيسبوك. بعد ما كنت قسمت العجينة ل6 كريات، حليتهم كامل رقاق وطيبتهم، طيبوه غير شوية ابيض. افتحوه، ديروا portion تاع لويا، ديروا الحشو البطاطا مقلية وحمروه في المقله وبصحتكم.